It's Lamsa Playtime. لمسة. مرحبا، أنا حورجيكم لعبة كتير حلوة اسمها مصنع الأشكال رجل الآلي. جاهزين؟ يلا نلعب. لازم نبني الرجل الآلي بكتير أشكال. شوفوا. نبحث عن 4 أشكال لبناء رجل آلي. اوكي، هون هي القلب وهي الوجه وهي الرجل وهي العضلات. رائع، لنكمل بناءه من الداخل. لازم نبني هلا بالداخل. بدي أعمل إشي. هلا لازم نعمل هاي الجسم من القلب. هاي هلا لازم نفكهم. خلصنا هاي، قربنا نخلص. خلصنا. وهذا الرجل اللي تبعي اسمه روميو. أورجيكم إيش بيقدر يعمل. روميو، أنا بدي إياك تجيب لي جوس. أنا بحب لمسة. يلا إلى اللقاء.